كيف الشباب؟ اليوم رح لكم كيف تمرنوا عضلة الترايسبس بالطريقة الصحيحة، وشو الأخطاء اللي لازم تتفادوها، وشو التمارين اللي بتعطي جمالية للعضلة بالضبط، وشو هي الرؤوس عضلة الترايسبس. مبدئيا عندنا 3 رؤوس لعضلة الترايسبس: الخارجي واللي بالنص والخلفي، هذا الرأس الطويل. الرأس الطويل اللي بالترايسبس هذا هو اللي بيعطي أكثر شيء جمالية لعضلة الترايسبس. طيب، أول شيء رح لكم كيف تكنيك الكيبل، إذا كان بالمسطرة القصيرة أو بالحبل. في ناس بتتمرن بهذا الشكل، بتحط وزن ثقيل وبتتني ظهرها كتير لتحت وبصير يشد الوزن هيك، لأنه ثقيل الوزن ما عم يعرف يشيله بالترايسبس، فبصير يحرك جسمه معه لفوق ولتحت، فبيخف الحمل كتير عن الترايسبس، هذا بيمنع تطور العضلة. قاعدة أساسية بموضوع الترايسبس، لازم كوعك يكون راجع لورا وتوقف بهذا الشكل، تتني حالك شيء بسيط ثابت وكوعك راجع لورا. كل ما كان كوعك راجع لورا وعملت فتحت ايدك على الاخر بهذا الشكل، تستهدف العضله الطويله اخر شيء ورا، وهذا هو اللي بيعطي جماليه اكثر شيء للعضله. يعني بهذا الشكل ترجع كوعك لورا وتوقف بشكل انسيابي، شيء بسيط لقدام، وبتعمل هيك. هذا هو التمرين، لفوق على الاخر ولتحت، والطلوع نفس مستوى النزول، نفس السرعه. هذا هو التمرين. اذا كان بالمسطره نفس النظام، رجع كوعك لورا وارفع لهون ونزل، خلي السكويز يكون كلياته العضله الخلفيه. شو ما كان نوع التمرين، اذا كان بالكيبل او بالدمبل بشغل كل عضله الترايسبس. راح اعطيكم مني نصيحه، دائما تبداوا بتمرينين او واحد من هدول التمرينين للترايسبس، لانه بيستهدفوا بشكل كتير كبير العضله الطويله، وهي اكبر حجم بالثلاث رؤوس، وبتعطي جماليه لعضله الترايسبس. طيب، هذا التمرين اول شيء لما ترجع كوعك لورا على الاخر لهون، تلزقه براسك وتثبته، بصير في لود وشد على العضله الطويله. هذا التمرين بتنزل ايدك لتحت على الاخر وكوعك بترجعه على الاخر، كل ما رجع كوعك لورا كل ما صارت العضله عليها لود اكثر، وبترفع لفوق بهذا الشكل. هذا هو التمرين، طلوع والنزول بنفس السرعه. لا تطلع هيك او تطلع هيك او تحرك حالك لقدام. اذا كان الوزن ثقيل، اختار الوزن المناسب والزق كوعك مثل ما حكينا براسك واطلع بهذا الشكل. الوزن ما لازم يكون ثقيل عليك كلياتك، لازم يكون ثقيل على العضله اللي عم تمرنها بس. إذا في فرق كبير لما يكون الوزن ثقيل عليك كلياتك وتصير تنازع وانت عم ترفعه، وفي فرق كبير لما الوزن يكون مناسب للعضله. ممكن اذا عملت التمرين بطريقه صحيحه تلاقي الوزن كثير نزل وتقول انا ما عم ارفع اوزان، ولكن انت عم تمرن عضله معينه بدك تنميها وتكبرها، شو ما كان عندك باليوم، بايسبس ولا ظهر ولا صدر، فلازم تستهدفها بشكل صحيح. ثاني تمرين أنا بنصحكم فيه، يا بتبدأوا بهذا التمرين أو بالتمرين الأول، الاثنين بيستهدفوا نفس الرأس. طبعا شو ما كان تمرين الترايسبس بشغلها كلياتها، ولكن في تمارين بيستهدف زوايا أكثر من زوايا هلا بلكن عليها. هلا هذا التمرين الأول اللي عملناه والثاني بيستهدفوا الرأس الطويل أكثر شيء، طبعا بشغل كل الترايسبس ولكن بيعطي شكل جمالي. هذا التمرين بده يكون كوعك شوي راجع لورا مشان ينزل لتحت على الآخر، لأنه إذا بتخليه جالس ممكن يضرب براسك البار، فلازم ترجع كوعك شوي لورا وتنزل على الاخر. كواعك دائما مضبوبين بهذا الشكل، لا تفتح كواعك، حاول تسكر كواعك وتعمل ستريتش على الاخر. هذا هو التمرين. لا تحرك كوعك لا لورا ولا لقدام، ثبته بهذا الشكل، خليه ينزل لتحت على الاخر. الطلوع والنزول نفس الوتيره تماما.
هدول تمرينين دائما ابدأوا فيهم، او ابدأوا بهذا والثاني هذاك، او نفس الشيء اول شيء بالدمبل بعدين بالبار. ثالث تمرين انا بنصحكم فيه هو هذا التمرين بكل ايد لحال مشان تاخذ اكبر قدر ممكن من التركيز. هلا لما تضب ايدك لجوا، اول شيء طبعا مثل ما حكينا دائما الكوع هو اول خطوه، بترجعه لورا وبتثبته على جسمك بهذا الشكل، خلص هذا الكوع ثبت هيك. لما تفتح ايدك لبرا او تسكرها لجوا، اذا بتضبها لجوا على جسمك بهذا الشكل بتركز اكثر على الجهه الخارجيه للترايسبس. طبعا مثل ما حكينا اي تمرين للترايسبس شو ما كان بشغلها كلياتها، ولكن لما تضب ايدك لجوا بيركز اكثر على الجهه الخارجيه والمتوسطه. ونحن اوريدي مرنا تمرينين لكل عضلات الترايسبس بس ركزنا اكثر شيء على العضله الخلفيه، فهلا اجى دور العضله الخارجيه والجانبيه. فاذا بتحط ايدك على جسمك بهذا الشكل، تطلع لفوق على الاخر، حاول تثبت حالك مشان ما تتحرك نهائيا، كوعك لورا. هذا هو التمرين. ما بتتحرك نهائيا، الكوع ثابت والعضله بتتحرك. حاول تفتح على الاخر، تطلع لفوق. طبعا وتيره الطلوع والنزول نفسها. إذا بدكم نكمل بهاي السلسلة وفعلا عم تفيدكم، يا ريت على الكومنت، والتفاعل اللي على الكومنت هو اللي بيخليني استمر. ممكن نعمل فيديوهات كتير على كل أنواع العضلات. إذا عندكم أي اقتراحات مشان الفيديو الجاي يا ريت تكتبوا على الكومنت. أشوفكم الفيديو الجاي.